بسم الله الرحمن الرحيم. ردا على تصريحات إيرونيموس كبير الأساقفة اليونانيين الأرثوذكس الذي قال الإسلام ليس دينا بل حزب سياسي وطموح سياسي، وأضاف أن أتباع الإسلام أناس حرب وأناس توسعيون، هذه خصوصية الإسلام وتعاليم محمد تدعو لهذا. أقول وأسفاه، إن لم يكن الإسلام دينا فما هو الدين؟ بل أين هو الدين الذي يشابه الإسلام في شموله وكماله من حيث المعتقدات والعبادات والمعاملات؟ علمنا الإسلام أن الله تعالى رب العالمين، مسلمين وغير مسلمين، بل رب العوالم كلها في الماضي والحاضر والمستقبل، لأنه هو الدين الذي يمتاز باعترافه بكل الأديان والعقائد، وبحق الناس في اختيار عقيدتهم سواء آمنوا أو اختاروا الكفر، فالكفر ذاته قد عده الإسلام دينا، إذ يأمرنا أن نقول للكافرين لكم دينكم ولي دين. علمنا الإسلام أن نؤمن بكل الأنبياء سواء عرفناهم أو لم نعرفهم، وعلمنا أن الله تعالى لم يحرم أمة من الدين والنبوة، وأننا لو وجدنا آثار هؤلاء الأنبياء فعلينا أن نقر ونعترف بهم، فما من أمة إلا خلا فيها نذير. فأين تعليم الإسلام العظيم من تعليم كبير الأساقفة؟ علمنا الإسلام كيف نتقرب لله تعالى بأنواع العبادات لننشئ صلة دائمة مع الإله الحي، 5 صلوات في اليوم، وصيام شهر في السنة، وزكاة واجبة على المال، ورحلة حج لمن استطاع إليه سبيلا، ومن تطوع في هذه العبادات فهو خير له. فأي دين يحتوي عشر معشار ما في الإسلام من عبادات؟ علمنا الإسلام كيف نتحلى بمكارم الأخلاق ورفيع القيم، فأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، أي أن نعدل ونعطي الناس حقوقهم، وأن نتقدم من العدل إلى الإحسان الذي هو أن نعطيهم فوق حقوقهم ونعفو عنهم إن ظلموا أو أساءوا، وأن نتقدم في الإحسان إلى درجة إحسان ذوي القربى، أي نعتبر الناس كلهم أهالينا وأقاربنا، فنحسن إليهم بعاطفة فطرية لا نريد منهم جزاء ولا شكورا. فأين هذا التعليم العظيم من تعليم يفضل أتباع دينه على الناس ويمنحهم حقوقا خاصة ويأمر بالظلم والعدوان؟ علمنا الإسلام أن نحسن إلى جميع خلق الله بلا استثناء. فتعال أيها الأسقف لترى إحسان الإسلام إلى أهل الأديان عامة، وإلى المسيحية والمسيحيين خاصة. الإسلام برأ المسيح وأمه من بهتان اليهود وشهد بقداستهما، وكان بإمكانه أن يسلك مسلكك قائلا بكل ظلم إن المسيحية ليس دينا وأنها قائمة على الباطل، ولكنه اختار أن يقف في صف الحق والإنصاف ضد أعداء المسيح. فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ النبي صلى الله عليه وسلم استقبل المسيحيين من وفد نجران في مسجده وأخلى لهم مسجده ليؤدوا صلاتهم فيه، ولم يقل لهم لا دين لكم ولا صلاة. عندما اشتد العدوان تجاه المسلمين وتعرضوا للغزو في المدينة بعد تعرضهم للاضطهاد في مكة لسنوات طويلة قبل هجرتهم، أذن الله للمسلمين بالقتال ردا للعدوان فقط، واشترط أن يحمي المسلمون أتباع الأديان الأخرى الذين يتعرضون للعدوان بسبب دينهم قبل المسلمين، وأن يحمي المسلمون كنائسهم وصوامعهم وأديرتهم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق
إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. وقد أوفى المسلمون بعهدهم وحموا الكنائس والأديرة وحموا المسيحيين واليهود المسالمين الذين عاشوا تحت حكمهم في حرية وأمن وأمان. وإن لم تكن تعلم فسل أجدادك عن وفاء المسلمين بالعهد يحدثوك عن الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما استلم بيت المقدس صلحا فرفض أن يصلي في الكنيسة كي لا تتحول مسجدا وصلى في ساحة مقابلها، وأعطاه البطريرك سوفرونيوس مفاتيح كنيسة القيامة، وما زالت المفاتيح إلى يومنا هذا في عهدة عائلة مسلمة تحرص عليها وتصونها. سل الأديرة الأرثوذكسية لماذا حتى اليوم تعلق على جدرانها العهدة العمرية؟ أليس ذلك اعترافا بما تضمنته من بنود تحمي حقوق المسيحيين وتضمن لهم العيش بكل كرامة ووئام؟ هل هذا فعل أتباع دين توسعي لا يعرف غير الطموح السياسي؟ قليلا من الحياء والإنصاف يا حضرة البطريرك. ما زال المسيحيون بكل طوائفهم وبكنائسهم القديمة التاريخية وبكنائسهم الجديدة التي يبنونها ما زالوا يعيشون في البلاد الإسلامية منذ فجر الإسلام إلى يومنا هذا وينعمون بالحرية الدينية والأمن والأمان. أفلم يكن المسلمون قادرين أن يجتثوا المسيحية اجتثاثا كما قام المسيحيون باجتثاث الإسلام من إسبانيا من خلال محاكم التفتيش؟ أقول بكل أسف إن العدوان والدموية التي أثارتها الكنيسة كالحروب الصليبية على البلاد الإسلامية التي امتدت قرونا والحروب الداخلية في أوروبا وغيرها لا يوجد مثيل لها في الإسلام الذي يتهمه كبير الأساقفة بالعدوان وبأنه طموح سياسي. فعجبا لمن لا يبصر الخشبة في عينه وإنما يرى القذى في عين أخيه. إن هذه التصريحات هي تصريحات غير مسؤولة ولا عاقلة، وهي لا تمت للحقيقة ولا للإنصاف بصلة، بل تثير الفتنة وتعمل على خلق مناخ مضطرب. والمأمول من رجال الدين المسيحي أهل العقل والفطنة أن يكونوا هم أول من يتبرأ منها، وأن نعمل جميعا من أجل عالم ينعم بالأمن والسلام. والسلام عليكم.